المنتخب الجزائري إخواني الكرام سيواجه الكونغو الديمقراطية وذلك برسم ثمن نهائي كأس إفريقيا التي تقام حاليا بالمغرب 2025. إخواني الكرام أخواتي الكريمات، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا من جديد في حصة موجز أخبار الكرة لليوم. المنتخب الجزائري هذه المرة في ثمن النهائي سيواجه الكونغو الديمقراطية. الجزائر التي انتصرت في الأول على السودان ب3 أهداف نظيفة، وانتصرت كذلك على بوركينا فاسو بهدف نظيف. الجزائر في الرتبة الأولى في مجموعتها متبوعة بالبوركينا فاسو. أما بالنسبة للكونغو فقد جاءتنا بانتصارين وتعادل واحد، انتصار أمام البنين بهدف نظيف وتعادل مع السنغال بهدف في كل مرمى، وانتصار كذلك على بوتسوانا ب3 أهداف نظيفة، وليصبح بذلك الكونغو في الرتبة الثانية ب7 نقاط. أما السنغال فهي في الرتبة الأولى ب7 نقاط كذلك. إذن الجزائر هذه المرة في الثمن النهائي ستواجه الكونغو الجزائر في مرحلة خروج المغلوب. قبل ذلك اخوتي اخواتاتي، اذا كنت جديد معنا في القناة لا بأس ما تبخلش بالضغط على زر الاشتراك وخلوا لنا لايكاتكم وتفاعلكم مع هذه القناة المتواضعة. إذن المقابلة الحاسمة لخروج المغلوب بين الجزائر والكونغو في أمسية يوم الثلاثاء 6 من هذا الشهر ابتداء من الساعة 5 مساء، وتنقل المقابلة على قنوات الأولى والرياضية TNT 3 وكذلك البي سبور إكسترا 1 و2. دمتم في رعاية الله، إلى اللقاء.